الحاليه. واحد الضيم البنات، واحد الضيم ما يمكنش. دخلت من حتى لداخل. ديما هو غادي معطل بحالي، سبحان الله العظيم، نفس الشخصيه، نفس ال caractère تماما. انا دخلت معاه حتى لداخل، صافي طلع للطياره. دابا غادا عند العائله، كيتسناو فيا. غنطيح البنات، رجع نخدم، غنطلع الامارات ان شاء الله، نحيد ليا غير شي حاجات عندنا هنا خاصنا نقضيوهم، عاد نطلع الامارات ان شاء الله. وجهي ضعاف بشحال. صبروا على خير وصافي. مسكين خلاها بلاصتو بحال اللي كتخليها تاني. حق الله. وصلوا على خير. امين يا ربي، امين. ايوا البنات، نشوفكم ان شاء الله. عمي، عندك الماء؟ عندي، شربي. لا لا، ما بغيتش. ايوا البنات، تحركوا للدار نرتاحوا شويه. صبري. شفتوا راه جاي، بان ليا تسنى. قلت لكم وجهي حالته البنات، صافي الله شويه كده عافيت، ما يمكنش. البنات، عرفتوا فين جيت؟ جيت باش نطلع على القصر الصغير ديالي. ما نقولش لها فيلا، نقول لها قصر صغير، حيت هي فيها تبارك الله ما شاء الله ما بارك 1000 متر. كنت عقلتو فاش كنت هضرت معاكم، كلشي قال لي: خونا ما بقيتيش كتبينيها، واش اخونا ماشي ديالك؟ ديالي. هاد la zone كلها اللي هنا كلها خاويه، هادي كلها غدار جرده كبيره، شفتوها؟ هادي كلها كلها خاويه، باقا في البني. كنت وقفت البني اخر مرة فاش مشيت الامارات، ودابا يلاه غنرجع عاوتاني ان شاء الله باذن الله نبدا نبني فيها. يلا بداو بالبداية ديالها ووقفت. شفتوا قداش؟ شفتوها؟ بديت فيها ووقفت. كلشي كيسولني عليها. الدراري هنايا باركين كيديروا، يلاه يبداو الخدمه. جيت نطلع على القصير الصغير ديالي ديال طيور الجنه. ايوا جيت نطل. هذا la cave، شفتوا la cave من هنا، العواد ديال الضو كيحطوا. درت فيها الاسانسور، شفت فيها الاسانسور هنايا، وهاد الدخلة ديالها كلها هنا كلها غنديرها جرده، غتجي واعرة واعره. دزت من هنا، قلت الله تنشوف، يلاه الدراري غيبداو يجيو يبداو الخدمة دابا. جيت نطلع عليها. هما هنايا جابوا لي الحديد، شفتوا؟ جابوا الحديد هنا وحطوه باش نبداو الخدمه. ايوا لا ما وقفتش على شغلي ما كاينش يوقف على شغلي، شغلي كنوقف عليه راسي. فهداك الشيء علاش يلاه بديت نديماريو. ندير فيها واحد la salle كبير ديال القلب، ندير فيها شحال من حاجة زوينه. والناس اللي كيسولوا عليها، ها هي. ما بقيتش جيت صورت لان تشغلت هاد الايام بزاف. دابا غادي نديماري عاوتاني. البنات، طبعا غناخد واحد اللعيبة هنا بلا ما نقولها لكم. هذا غيكون كله فيه BIM، فيه les restos هنايا. انا هذه جات عندي على ال rond-point، خديت فيها الرخصه، نقدر نردها مصحه، نقدر نردها اللي بغيت، دار ايتام، قصر صغير نسكن فيه، اللي عجبني. نتوما عارفين النية ديالي زوينه، نتوما عارفين هذه شنو غندير فيها. ما كاينلاش بعد من الله العين، صافي هادشي اللي كاين. ايوا جيت طليت، دابا عاد غنمشي ان شاء الله باذن الله نمشيو للتراكس بعدين نخدم هنا. كلها واعر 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 زوينه. جاني الحماس دابا باش نبداو الخدمه. عندنا واحد تقريبا maximum واحد 6 شهور تكمل كاملة ان شاء الله. اللي سولوني على التصميم اللي درت، هذا هو التصميم اللي درت، فوتوكوبي ديالها غتكون بحال هكا، غتكون photocopie photocopie. انتم شفتوها؟ امين يا ربي، امين عمي. غتكون بحال هكا، النسخة طبق الاصل ديال هاد الصورة هذه اللي كتشوفوها هانتوما هنا، غتكون هكا. عقلوا على هادي، تندير لكم واحد، جوج، ثلاثه. جيت عند امي ابي، جينا جينا يا جينا. شوفوا بيكالا، توحش بيكالتي. اخباركم ديال البنات؟ بيكالتي شوفوا كلها تفشات، زي هادي تفشات. البنات شوفوا، جيت نتقدى. في centre عندي. ضحكوش هدف. هذه خديتها بنت عبد الله، هادو خديتهم من فاطمة الزهراء خالتي. خديت هادو لهفة غرام مسائي اختياري. ابراهيم كيلت لي اليوم، ابراهيم روايحك ما يمكنش نزقلوهم. خديت البرودويات هادو ليا ديالي، هادو ناطي خديت لي انا هادو. هادي خديتها المعف فاطمة الزهراء المعفره، هادي ديالك، هادي ديالي. ولمياء غتاخد هادي وهادي غناخد لخالتي. ايوا شنو اخر خصني مازال؟ ابراهيم نزيدو نهرفو عليه في لهفة وريمي وصدفه ديال الفراش، ياك؟ قاديت لك السلعة ديال ابراهيم. هادشي كامل ما غنخلصوش ديال ابراهيم، طبعا ديالي ما غنخلصهمش. هادو كلهم ديال ابراهيم غناخذهم، هادو كلهم غناخذهم. واحد هو اللي ورث وحي. ولكن بنات من الاخر مناسك وهدف. عندكم لهفة، لهفة ديال المتزوجات، هذه لهفة ديال المتزوجات ناضيه واعرة. البنات ديال خويا المونو، اليوم خديتو راحة بس غدا ان شاء الله باذن الله، غدا ان شاء الله نبداو الخدمه، غدا نبداو الخدمة البنات. يلا نشوفكم غدا في ال centre ديال، الله اكبر، بسم الله، نشوفكم غدا في ال centre ديال هذا. شوفوا البوليس. نكون في ال centre ديال عين السبع. الا ما طليتش عليكم راه عيانه، باغا غير نعس نرتاح، حيت غدا ان شاء الله غنبداو الخدمة بكري. غنبدا غدا مع 9:30 ان شاء الله، 9:30 تلقاني في ال centre ان شاء الله غدا. يلا تهلاو لي في ريوسكم.